وارجع معايا بعيد لورا، وقبل ما تبدا الفوضى، قبل ما تجيش لهنايا الثورة، كي كانت اصحابي بلادي هي la baronne، كانت كيما الماتادور، كانت كيما الامبراطور البيغا الكينغ في la guerre تاع نافارين، وشكون كان يحكم في la Méditerranée؟ كون نحكي لك انت تحير la suite تاع الرسالة، 20 صحابي مات باش البلاد تشوف الاسلام. كان الباي بال bien ويحكم غير بالدين، لا قانون لا ميثاق لا دستور لا politique. فديك l'attaque بلادي غلطت في la tactique، البابر تاعها غرقوا كيما غرق التيتانيك. بركة ولاد الكلاب في جوان 14 تاع 38 في la plage تاع سيدي فرج، ديماراو ب les bombes من ال port تاع تولون، 700 بابور بالجنرال دي بورمان. ويهيج احمد باي مقسمتنا ظلم الشرق، والامير عبد القادر يبني دولة في الغرب، تتقلب البلاد كلها من الجهاد. في الثورة تاع مقراني بومرزاق والحداد، 20 سنة حكم ماما الشيخة، مسخانة تاع الحرب دم فرنسا قريب الشيحة. مات شهيد عبلادو على الاسلام، وبين عينيه الاعلام وقلبه معمر بالايمان. وما تنساش اصحابي وش عملت l'OAS ب les bombes bombes والعذاب في الاحباس. ما تنساش اصحابي وش عملت l'OAS ب les bombes bombes والعذاب في الاحباس. وما تنساش اصحابي وش عملت l'OAS ب les bombes bombes والعذاب في الاحباس. وما تنساش اصحابي وش عملت l'OAS ب les bombes bombes والعذاب في الاحباس. في 1931 فرنسا عندها 100 سنة وهي هنا قاعدة دير، حبت تحرق العباد، حبت تمحي الدين ب la Bible تاع ابليس، بصح جاها بن باديس. دار حرب سياسة la guerre politique، وظهر حزب الشعب و l'Étoile تاع l'Afrique. 45,000 جزيري طاح ساك في عنابة سطيف كلمة في ال 8 ماي 45، وتعبى l'OMVS شحال تعذب في الاحباس. البشير الابراهيمي فرحات عباسة، وفهمت فرنسا باللي الشي الكبير مازاله، وخافت كيما سمعت وش راه يصرى في الصومامة. وتفاهموا في 9 الحرب تولي موسعة والثورة تولي مسلحة، الشعب رايح يصحى. وتقسمت البلاد في القبايل كريم بالقاسم، وبعيد ب les bombes بن العيد في الوراسي، ديدوش في l'Est سويداني في la capitale، محمد العربي بن مهيدي في وهران. وحارب فرنسا من جاو العباد الله وداروا على بعضهم coup d'état دار دوغول. الشاب بيجار ب les paras و les chars، شعل شعل فينا النار والشعب ما تجهر في النهار. موريسا وشالة وقفلوا هاد البلاد وقتلوا ال para تاع la Casbah علي la Pointe. وعيال فرنسا حبت تفري الظفار، وجات la FLN وفرات فروها في ايفيان، وبصح خرجت l'OAS واكثر من la SAS، وتذبح باللمس والناس الكل تطيح برصاص. ب les bombes في كل بلاصة بالنابالم زي الرازه، وتحت les chars شحال من واحد تتكرازه. وما تنساش اصحابي وش عملت l'OAS ب les bombes bombes والعذاب في الاحباس. وما تنساش اصحابي وش عملت l'OAS ب les bombes bombes والعذاب في الاحباس. وما تنساش اصحابي وش عملت l'OAS ب les bombes bombes والعذاب في الاحباس. وما تنساش اصحابي وش عملت l'OAS ب les bombes bombes والعذاب في الاحباس. ننسى وش عملت l'OAS، jamais انا ننسى، jamais انا ننسى وش عملت l'OAS، jamais انا ننسى، jamais تنسى اصحابي وش عملت l'OAS ب les bombes bombes والعذاب في الاحباس. jamais تنسى اصحابي ونعاود انا نقول، والشعب كان يموت ب les crimes تاع دوغول. jamais تنسى اصحابي ونعاود انا نقول، والشعب كان يموت ب les crimes تاع دوغول. jamais تنسى اصحابي ونعاود انا نقول، والشعب كان يموت ب les crimes تاع دوغول. jamais تنسى اصحابي وش عملت l'OAS ب les bombes bombes والعذاب في الاحباس. jamais تنسى اصحابي وش عملت l'OAS ب les bombes bombes والعذاب في الاحباس. jamais تنسى.